روحي نقول لك خدمي وصرفي على روحك، حاجة العزيزة اللي بغيتيها كوليها وشريها وتمتعي بيها. ما يحشولكش يقول لك خدمي وخلي العاقبة. العاقبة كي تكبري وتولي في la retraite، الحواس الخمس كاع يروحوا، ما تولي تشمي، ما تولي تسمعي، ما تولي طيقي تاكلي، ما حتى سنان يطيحوا. هاني نقولها لك، تهلاي في روحك مادام راكي صغيرة، فهمتي؟ ممكن لها الدسي البونكا. تهلاي في العميره، تهلاي في روحك، هيا وحط وديري قيمة لعمرك والاناقه لعمرك، ما يديرها لك حد. ومين تكبري يولوا قارعوا لك غير وين تلاقي مولاك باش يروحوا الصباح يصبحوا في اللي قلنا، يصبحوا عند ال notaire يشوفوك شتا خليتي لهم، هيا ويقسموا لك رزقك اللي تعبتي وشقيتي عليه يقسموه. ما تمتعتي لا في صغرك وتزيدي في كبرك، ما يترحموا عليك، ما يديروا لك صدقه جارية لهم يحزنون. هاني نقولها لك، تهلاي في روحك، voilà، هيا وما نزيدكش عليك وعلى الكارطه تاعك، عيشي بيها وانتي صغيرة، خلي شوية للعاقبه، اي شوية ما تكتريش، المهم تمتعي وانتيا صغيرة. هيا حبيبتي تهلاي في روحك. وهادوك الاولاد اللي ولدتيهم سجيهم وقريهم وقوليهم كي تكبروا تخدموا عليا وتصرفوا عليا، ولا نعطيكم دعوه الشر نلبسها لكم عباية، ايا يولوا يخافوا، ايا ويصرفوا عليك ويتهلاو فيك. هيا وانتي ربحتي الصغر وربحتي وليدات وربحتي الكبر. هيا تهلاي في روحك.